السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال لا فيسكاليتي دي زانتربريز. اول حاجه غادي نشوفها ان شاء الله نشوفوا البلان دو كور اللي كاين في لا فيسكاليتي. يعني اول حاجه اللي هي لانتروداكسيون ان شاء الله جينيرال، غادي نشوفوا واحد المقدمه عامه على لا فيسكاليتي. ابري غادي نشوفوا الشابيتر 2 اللي هو لاتاك سور لا فالور اجيتي، يعني نهضروا على التي في ا، كيفاش نحسبوا لا باز دو كالكول ديال لا تي في ا، وكيفاش نحسبوا لا تي في ا و لا تي في ا دو، يعني واحد الشابيتر كله على لا تي في ا. الشابيتر الثالث اللي هو لامبو سور لو سوسيتي ليس، نهضروا ان شاء الله على ليس. ابري لامبو سور لو ريفوني يعني ليير. هادو هما الحوايج اللي كاينين في لا فيسكاليتي. عندك لانتروداكسيون، عندك 3 شابيتر، لا تي في ا و ليس و ليير. نبداو على بركه الله. اليوم غادي نشوفوا لانتروداكسيون جينيرال، واول حاجه ان شاء الله غادي نشوفها هي لا ديفينيسيون ديال لا فيسكاليتي. La fiscalité est le discipline qui régit les relations financières entre l'État et les contribuables. يعني كيصير العلاقات ما بين الدولة والناس اللي كيخلصوا l'impôt à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux. عن طريق اش؟ يعني هذوك الناس اللي contribuables اللي كيخلصوا l'impôt كيخلصوا واحد العديد ديال لي زامبو، من بيناتهم لا تي في ا، ليس وليير، وكاين دي زوتر امبو اللي هما بزاف. يعني بالنسبه للنيفو ديال لي زامبو كاين بزاف ديال لي زامبو، واحد لا ليست ديال لي زامبو اللي غادي نحط عليها لكم ان شاء الله في لا ديسكريبسيون لتحت. اون بو سيني على فيسكاليتي 3 فونكسيون ديفيرونت. يعني لي فيسكاليتي نقدروا نعطيها واحد 3 ديال لي فونكسيون اللي هما ديفيرونت. لا فونكسيون الاولى اللي هي لا فونكسيون فينانسيير، يعني ديال التمويل. La fiscalité permet à l'État d'avoir des ressources afin de financer les dépenses publiques. يعني كما قريتو في الفينانس بوبليك، من بين لي ريسورس اللي كتدخل فيهم الدوله الفلوس هما لي زامبو. يعني الدوله كتجمع الفلوس من عند لي كونتريبيابل، كتجمع على التي في ا، ليير، ليس، كتجمع الضريبه على السكن، الضريبه على ديال البيرمي، ديال بزاف ديال الحوايج، واحد العدد كبير ديال الضرائب، كتجمع هاد الضرائب كلشي وكدير لا فينانسمون ديال لا ديبونس بوبليك. يعني كدير طرقان، كدير مدارس، مستشفيات، وبزاف ديال الحوايج. يعني اول فونكسيون ديال لي زامبو هي لا فونكسيون فينانسيير. لا دوزيام فونكسيون هي لا فونكسيون ايكونوميك. لا فيسكاليتي بيرمي à l'état d'intervenir de la vie économique. يعني كتخلي الدوله انها تدخل وسط ليكونومي. يعني بما ان الدوله هي اللي متحكمه في لا فيسكاليتي، يعني ولا فيسكاليتي عندها واحد لامباكت اللي هو كبير وسط ليكونومي. يعني لانتربريز الا كانت غتخلص مثلا، الا كانت غتخلص لانتربريز في لامبو سور لو سوسيتي، يعني لامبو على لو ريزولطا ديالها، اللي كانت غتخلص 40%، راه ماشي بحال الا قلنا لهم راه غادي تخلص على 10%. الا قلنا لهم على 10% غادي يتشجعوا باش انك تكري لانتربريز، غتشجع انك دير واحد لانتربريز. ولكن الا كان واحد لو طول هو طالع بزاف، مثلا 50%، راه حتى واحد ما يديرش يدير لانتربريز ديالو، يعني حتى واحد ما يديرش يدير حتى مقاوله. يعني ان لانتربريز، ان الدوله عفوا، كيكون انترفينير في ليكونومي، يعني كتكون داخله في ليكونومي وعندها التاثير ديالها وسط ليكونومي ناسيونال. وثالث فونكسيون اللي هي لا فونكسيون سوسيال. لا فيسكاليتي اي un instrument de redistribution du revenu. يعني كنديروا نعاود نديروا لا ريديستريبيسيون ديال لي ريفوني، يعني هذوك الناس اللي عندهم الفلوس بزاف كيخلصوا بزاف، وهذوك الفلوس ملي كيخلصوا كنديروا بهم الجرا ديالو سميتو. يعني كتكون واحد لا ريديستريبيسيون ديال لو ريفوني كي بيرميت دو ريدوير لانيغاليتي سوسيال، يعني ما بين لي بورجوا والناس اللي خدامين لي سالاري. هادو هما لي فونكسيون لا ديفينيسيون ديال لي فيسكاليتي. دابا نشوف لا كلاسيفيكاسيون دي زامبو. Plusieurs classifications sont possibles. On retient la classification économique et la classification administrative. يعني كاين بزاف ديال لي كلاسيفيكاسيون، ولكن اللي كنديروهم هنا في لو كود ديال لي فيسكاليتي بزاف هما ايكونوميك اي ادمينستراتيف. يعني عندنا لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك وعندنا لا كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف. بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك، سي اون كلاسيفيكاسيون دابري لاسيست دو لامبو. اشنا هي لاسيست دو لامبو ولا لا باز امبوزابل؟ لا باز امبوزابل يعني هذاك لا باز اللي كنضربوه في واحد لوطو باش نعرفوا القيمه ديال لامبو. مثلا
لا باز امبوزابل ولا لاسيست ديال لا TVA هو هذاك لو مونطون ديال لا مونطون الاخر من بعد ما كنديروا لا ريداكسيون ديال لا ريداكسيون فينانسيير كوميرسيال كنزيدوا مثلا لومبالاج عاد كنضربوا واحد لا باز في واحد لا TVA يعني هذاك هو لاسيست ديال لا TVA يعني عندنا جوج عندنا امبو سور لو ريفوني اللي هو لوريجين ديال لا ريشيس يعني منين جاتنا الفلوس يعني ملي كنقول لو ريفوني يعني لوريجين ديال لا ريشيس اكزومبل ديال ليير و ليس كيتسموا امبو سور لو ريفوني وكاين عندنا لامبو سور لا ديبونس يعني لومبلوا ديال لا ريشيس فين كنستعملوا لا ريشيس ديالنا اللي هما لا تاكس سور لا فالور اجيتي اللي هي لا TVA. عندنا لا كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف est une classification d'après le recouvrement de l'impôt c'est-à-dire comment payer l'impôt يعني administratif كيفاش كنقصوا l'impôt واش كاين l'intermédiation ما بين هذاك لو كونتريبيابل او ليتا ولا ان الكونتريبيابل كيخلص ديريكتومون ليتا يعني هنا جوج ديال الانواع عندنا لامبو ديريكت وعندنا لامبو انديريكت l'impôt direct son intermédiation elle existe en relation directe entre le contribuable et le trésor public بحال ليس وليير يعني كتخلصهم لانتربريز وكتخلصهم ديريكتومون للتريزور بوبليك يعني ما كايناش حتى انترميدياسيون ما بيناتهم وكان لامبو انديريكت بحال لا تيفيا كاين واحد لانترميدياسيون حيت شكون اللي كيخلص لامبو كيخلصوه لا كونسوماتور فينال يعني شكون اللي كيتحمل لا تيفيا هو لا كونسوماتور فينال حنا المستهلكين كتخلص لا تيفيا لمول الحانوت مول الحانوت كيعطيها لمول لانتربريز ولا ديستريبيوتور مول ديستريبيوتور كيخلصها للانتربريز ولا الانتربريز هي اللي كتخلصها ليطا ولكن واش الانتربريز اللي كتحمل هذاك لا شارج ديال التيفيا لا لو كونسوماتور فينال وكاينه الانتربريز الوسط يعني الانتربريز هي غير انترميديا ما بين لا كونتريبيابل اللي هو الكونسوماتور فينال ولو تريزور بوبليك اللي هو اللي كيشد لامبو يعني هنا كاين عندنا امبو ديريكت و امبو انديريكت. دابا نشوفو ناسيون دامبو. لامبو اي اون بريليفمون بيكونيير يعني لامبو هو واحد البريليفمون واحد التقاطعات اللي هي بيكونيير اللي هي ماديه فلوس subi par le contribuable c'est-à-dire les sociétés et les individus يعني شكون اللي كيخلص l'impôt كيخلصوا les sociétés وكيخلصوا les individus les ménages afin de couvrir les charges publiques باش يتكوفراو les charges publiques حيت كما قالوا في لا فينانس بوبليك النسبه الكبيره ديال لي ريسورس ديال الدوله هما لي زامبو منين كتجمع الفلوس بزاف كتجمعهم من لامبو يعني هنا لي كاركتير ديال لامبو نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال لامبو اول كاركتير اللي هو l'impôt est un prélèvement obligatoire et définitif يعني اجباريه يعني عندك لا تيفيا خاص تخلصها ما كاينش بغيتي ولا ما بغيتيش عندك انتربريز خاصك تخلص ليس كتشد واحد السالير ضروري انك تخلص لير يعني هي اوبليغاتوار و ديفينيتيف الا خلصتيها ما غاديش ترجع لك. l'impôt est un prélèvement sans contrepartie يعني ما كتشوفش واحد لو كونتربارتي اللي هي ديريكت كاينه كونتربارتي ولكن ديريكت ما كايناش يعني الانتربريز ملي كتخلص ليس كتخلص واحد لامونطو ولكن واش كتخلص واش كتشد شي حاجه في المقابل ما كتشد والو ديريكت ولكن راه كتستافد من الطريق اللي كتصاوبو الدوله كتستافد من لي انستيتيوشن اللي صاوبتها الدوله يعني كتستافد بزاف ديال الحوايج اللي كاينين في لا ناسيون ولكن ماشي ديريكت يعني واحد لو كونتربارتي ديريكت ما كايناش يعني سون كونتربارتي هادشي بالنسبه لامبو. l'impôt est un prélèvement pécuniaire كما قلنا بيكونيير يعني كتخلص الفلوس ما كتخلصش مثلا بشي حاجه اخرى كتخلص بالفلوس. l'impôt est destiné à couvrir les dépenses publiques كما قلنا هذه كاين كتخلص لامبو باش نخلصوا عاوتاني داكشي ديال لي ديبونس بوبليك المصاريف اللي كتخلصهم الدوله على الجرادي والمدارس والمستشفيات وبزاف ديال الحوايج. l'impôt est une procédure de répartition des richesses de charges budgétaires entre les individus يعني هذاك التوزيع اللي قلنا ما بين les individus. l'impôt est un instrument d'intervention économique et sociale يعني ان هاد لامبو كيخلي الدوله تكون انترفينير في ليكونومي ديال الدوله ديالها مثلا ليطا كيفاش كتدخل في ليكونومي كتدخلها عن طريق لي زامبو بغات تشجع ليكونومي يكون لي زانتربريز بزاف كتنقص في لي زامبو بغات تحبس ما يكونش بزاف لي زانتربريز كتطلع في لي زامبو يعني هي داخله في ليكونومي وكتحكم عن طريق لي زامبو. دابا نشوفوا لي ديستينكسيون اونتر لامبو لي زوتر بريليفمون هنا نشوفوا لا ديستينكسيون ما بين لامبو اللي قلنا هو اوبليغاتوار البيكونيير وهاد الحوايج كلهم اللي شفناهم اوبليغاتوار كونتر بارتي ما كايناش ديريكت
يعني شفنا لامبو، دابا نشوفو شنو هو لا تاكس وشنو هو لا ريدفونس. لا تاكس هو واحد البريليفمون اوبليغاتوار كما قلنا بيي اون كونتربارتي دون سيرفيس. يعني هنا كتشد واحد لو سيرفيس كتخلص باغ كونتربارتي واحد لا تاكس. يعني كاين عندنا لامبو وكاين لا تاكس، راه ماشي بحال لامبو ما كايناش لا كونتربارتي ديريكت، لا كونتربارتي ما كايناش ديريكت في لامبو. في لا تاكس كنخلص لا تاكس اون كونتربارتي ديال واحد لو سيرفيس، اون سيرفيس ديريكت روندي بار لا كوليكتيفيتي. يعني بحال لامبو اي سون كونتربارتي ديريكت، يعني لامبو ما فيهش لا كونتربارتي ديريكت. يعني شنو هي لا رودفونس؟ يعني بالنسبه للامبو ولا تاكس فهمتوا الحاجه اللي من بيناتهم هو لا كونتربارتي. بالنسبه للامبو ما كاينش لا كونتربارتي، ولكن في لا تاكس كاينه لا كونتربارتي، كتشد شي حاجه في المقابل وكتخلص عليها لا تاكس. لا ريدفونس هو حتى هي واحد لا بريليفمون اللي هي حتى هي اوبليغاتوار كي دو بار لوزاجير. يعني هذوك اللي كيستعملوا هذاك واحد لو سيرفيس لوزاجير اون كونتربارتي دوتيليزاسيون دون سيرفيس بوبليك، بحال لا ريدفونس دو اوديو فيزيوال السمعي البصري. كتخلص واحد لا ريدفونس على داكشي ديال التلفازه والمسائل المستعملين ديال التلفازه. هذا هو الفرق ما بين لامبو ولا تاكس ولا ريدفونس. دابا نشوفوا لي تكنيك فيسكال. Le processus de l'étude de l'impôt repose sur la démarche qui porte sur le schéma d'application. يعني كيفاش كنحسبوا لامبو، كيفاش تنعرفوا القيمه ديال لامبو. كاين عندنا اول حاجه اللي خاصك تعرفها هي لاسيست ولا ليكيداسيون افان اخر حاجه اونفان لو ريكوفرمون. اشنا هي لاسيت؟ سي لا باز او لا ماتيير سور لاكيل روبوز لامبو. يعني هو هذاك لا باز باش كنحسبوا لامبو. مثلا اكزومبل لو ريزولتا فيسكال اي لا باز دو كالكول دو ليس، يعني لا باز دو كالكول. اشنا هو هذاك لا باز اللي كنضربوه في واحد لوطو باش تعطينا القيمه ديال لامبو. هذا كيتسمى لاسيت. كاين لاسيت ديال مثلا لا تيفيا ديال ليس ديال ليير، يعني هذاك لا باز امبوزابل، لا باز امبوزابل اللي كنضربوا فيها لوطو باش تعطينا لامبو كتسمى لاسيت. خاصنا اول حاجه كنجبدوا مثلا مثلا في ليس خاصك تجبد لو ريزولتا فيسكال، حيت كاين عندنا لو ريزولتا كونطابل اللي كنديروا له واحد لو تريتمون لا ريانتيغراسيون اي لي ديدكسيون باش نخرجوا واحد لو ريزولتا فيسكال اللي هي لا باز امبوزابل اللي كتسمى لا سيت ديال ليس. لا ليكيداسيون هي لو كالكول دو لا سوم دو بار لو كونتريبيابل سور لا باز دو لاسيت. يعني كناخذوا هذاك لاسيت كنضربوها في واحد لوطو باش هذاك كتسمى كناخذوا لاسيت كنضربوها في واحد لوطو باش تعطينا القيمه ديال لامبو، هي كتسمى لا ليكيداسيون. يعني نعرفوا لا سوم ولا القيمه ديال لامبو. واخر حاجه اللي هي لو ريكوفرمون اللي هو الخلاص ديال لامبو. اي لونسومبل دي تكنيك اي دي ديمارش كي اون بور اوبجيكتيف دو بيمو دو لامبو. انا هذاك التكنيك كنستعملوهم باش نخلصوا لامبو، حيت مثلا كل امبو وكيفاش كنخلصوا. مثلا لا تيفيا واش عندك واحد السيستيم اللي هو مونسيال ولا تريمستريال. اللي عندك مونسيال ها لا دات فاش خاص تخلص، عندك تريمستريال ها لا دات فاش خاص تخلص. عندك مثلا عاوتاني ليس كيفاش كتخلص ليس، عندك ليير كيفاش هما الطرق اللي كنخلصوا بهم ليير. هذه كتسمى لو ريكوفرمون دو لامبو. غنكونوا سالينا هذا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين باش دعموا ليكيب حنا معاك تستمر معكم وتعطيكم المزيد، وبارطاجيو مع صحابكم. بون كوراج، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. بالنسبه لاشين حنا معاك غتقدم لكم دي زوتر موديل في لا باركور دو جيستيون ديال اي 5، يعني الباركور ديال لا جيستيون. غادي تلقى اللين ديالهم في لا ديسكريبسيون لتحت. بون كوراج، الله يعاونكم.